السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي الطلبة، مرحبا بكم في فيديو جديد. سعيد جدا أنني معكم في هذا الفيديو اللي غادي نشوفها إن شاء الله. واحد لا فيديو اللي تكون متخصصة بالضبط بالنسبة للطلبة اللي فاليداو الاس 4، يعني اللي فاليدا الاس 1 والاس 1 اس 2 اس 3 والاس 4. وبالتالي فاش كتبغيو دوزو للتخوازيام اني الاس 5 والاس 6 كيكون عندكم واحد لو شوا، خاصكم تختاروا ما بين جوج لي باركور، سوا باركور تاع جيستيون ولا الباركور تاع ايكونومي اي جيستيون. للاشاره فقط انه كاينين بزاف لي باركور اللي كتكملوا فيهم بالنسبه للتروازيام اني، ولكن الاغلبيه ديالهم اللي كاينين في كاع الجامعات المغربيه هما الباركور جيستيون ولا ايكونومي اي جيستيون. دونك هادشي علاش ان شاء الله غادي نشوفوا كل باركور اشنو كنقراو فيه، وبالضبط الباركور تاع جيستيون حيت هو الباركور اللي قريت فيه انا. وبالتالي غادي نشوفوا اشنو لي موديل اللي كيتقراو باش تكون عندكم واحد الفكره واش غادي تلقى راسك في هاد الشعبه هادي، فاش تلقى راسك في هاد الباركور هذا جيستيون ولا لا. دونك نبداو على بركه الله، نشوفوا شنو هما لي موديول اللي كيتقراو في الباركور جيستيون بالنسبه للاس 5 و الاس 6. للاشاره فقط بانه الباركور تاع جيستيون واحد الباركور اللي هو براتيك، يعني فيه واحد لا توتاليتي تاع 80% براتيك بينما فقط 20% تيوري. وهادشي اللي غادي نشوفوا باغ ديتاي في لي موديول اللي غادي نقراوهم في الاس 5 والاس 6. الو ان شاء الله في الاس 6 الموديول 27 اللي غادي تقراوه في بالنسبه للاس 5 هو لا فيسكاليتي دونتربريز. لا فيسكاليتي دونتربريز بكل بساطه كتقراو فيها كل ما يخص لي زامبو، سوا تي في لامبو سور لو سوسيتي وحتى لامبو سور لو ريفوني. دونك هاد الشيء هذا كامل غادي تقراو كتشوفوا واحد الفكره كتعطيكم اشنو هي التي في، اشنو هما لي زامبو اللي كاينين، علاش كنخلصوهم وشكون اللي كيخلصهم اكسيتيرا. وكذلك غادي تقراو الكود جينيرال لي زامبو، وهو اللي كيكون مكتوب فيه جميع هذوك المعلومات تاع لي زامبو، مثلا تي شكون اللي كيخلصها، علاش اللي ما فيه منها علاش اكسيتيرا. دونك غتكون عندكم واحد الفكره شامله على اشنو هما الضرائب وكيفاش كيتخلصوا وشنو هو الميكانيزم تاع لي زامبو. الو واحد الموديل اللي هو مهم وضروري خاصكم تعطيوه عقلكم باش تمشيو فيه مزيان وباش تفهموه، حيت بيان سور غادي تحتاجوه من بعد لا ليسونس. بالنسبه للموديول 28، قبل ما ندوزو للموديل 28 بالنسبه لا تيفيا راها كامله مشروحه في لاشين ديالي، غتلقاو لا ديسكريبسيون لتحت، غتلقاو كل ما يخص لا فيسكالتي بالنسبه لي زانتروديكسيون و لي ديفينيسيون. كذلك غنشوفوا شنو هي التيفيا وكيفاش كيكون ديكلاراسيون تاع لا تيفيا. كذلك غنشوفوا شنو هما لي ديفيرون طو تاع لا تيفيا 20 14 10 7%. كذلك غادي تشوفوا شنو هو لو في جينيراتور ولي زيليمون اللي هما اكسكلي من تيفيا وعلاش. كذلك غنشوفوا شنو هما لي زوبليغاسيون وشنو هما لي اكزونيري لي زوبيراسيون لي اكزونيري واللي avec droit à déduction. واخيرا غنشوفوا لا ريغولاريزاسيون تاع التيفيا وحتى البروغاتا، يعني كل ما يخص التيفيا كل ما يخص لا فيسكاليتي بالضبط التيفيا غادي تلقاو في لاشين، راه هو غادي تلقاوه سواء في البلاي ليست ولا غادي نحط لكم لو لين تاع البلاي ليست في الديسكريبسيون باش تدخلوا وتقراو منه. دونك كل ما يخص التيفيا غادي تلقاوه ان شاء الله مشروح وبالدارجه وداكشي باغ ديتاي. بالنسبه للموديول 28 اللي هو لا جيستيون فينانسيير، لا جيستيون فينانسيير غادي تقراو فيها وغادي تعرفوا فيها شنو هو الكاش فلو والكاش فلو اكطواليزي. لا جيستيون فينانسيير متعلقه بالضبط بالنسبه فاش كتبغي دير واحد الانفستيسمون كتشوف شنو هو، واش هذاك الانفستيسمون اللي غادي دير واش هو رونطابل ولا لا، يعني واش غادي تربح منه ولا غادي تخسر، وكذلك شحال هي لا ديوري المناسبه تاع هذاك الانفستيسمون. غادي تعرفوا على شنو هو الكاش فلو والكاش فلو اكطواليزي وكيفاش كنحسبوهم. كذلك غتعرفوا على لو طو دو رونطابيلتي كونطابل، هادو 70 انديس اللي كيعاونونا باش كنعرفوا واش هذاك البروجي رونطابل ولا لا. غادي تعرفوا على شنو هو لو ديلي دو ريكوبيراسيون سامبل، يعني شنو هو الوقت اللي خاصني باش نرجع فلوسي. كذلك غادي تعرفوا شنو هو لافان لي بي وحتى لو تري، هادو كاملين انديس كيعاونونا باش كنعرفوا واش واش هذاك الانفستيسمون اللي غنديرو واش رونطابل ولا لا. وفي الاخير كيلكو بروف كاينين اللي كيزيدوا لي موداليتي دو فينانسمون، يعني فاش كتبغي تاخذ واحد لومبرانت واحد القرض من عند شي بنكه كاينين بليزيور موداليتي دو فينانسمون، سوا انويتي كونستانت ولا امورتيسمون كونستانت ولا كريدي باي ولا انفا. فبالتالي هادو كاملين دي موداليتي دي شوا تيكونوا عند لونتربريز باش هي كتختار اللي بغا. وبالتالي كنشوفوا اشنا هو لو ميور شوا اللي غادي تقام على لونتربريز لي زانتيغي ديالها قلالين. فبالتالي لا جيستيون فينانسيير كتعاوننا باش كناناليزيو كل ما يخص لو فينانسمون تاع لونتربريز سوا لانفستيسمون ولا لومبرانت. الوغ هو واحد الموديل مهم واللي غادي تعرفوا عليه على بزاف لي فورمول ولا لي زانديس اللي غادي يعاونوكم في لا جيستيون فينانسيير.
ندوزو للموديل 29 اللي هو الماركتين ابروفوندي. دونك هو الماركتين ولكن هذه ابروفوندي شويه، ماشي الماركتين دو باز اللي قرينا من قبل. الوغ الماركتين ابروفوندي كاينين كلكو بروف اللي كيهضروا واحد شويه على ليستوار، حيتاش ضروري في ليكزام كتحط واحد البارتي اللي هي تيوري. من بعد غنشوفوا لا جيستيون دو ريلاسيون كليون، يعني كيفاش لونتربريز كدير لا جيستيون تاع لا ريلاسيون بينها بلي كليون، كيفاش تخلي هذيك لا ريلاسيون انها مزيانه ولا ديفلوبيها لو ماكسيموم. دونك هادشي كامل غادي نشوفوه. كذلك غنشوفوا شنو هي كيفاش كدير لا فيديليزاسيون اي لا بروسبكسيون، اشنو هو الفرق بيناتهم وامتى كتلجا لونتربريز لا بروسبكسيون. لا فيديليزاسيون كتكون بالنسبه لي كليون اللي ديجا اكزيست، ولا بروسبكسيون بالنسبه فاش كتبغي تاتيري دي نوفو كليون. كذلك نشوفوهم شنو هما بجوج اشنو الفرق بيناتهم. كذلك من بين لي بارتي براتيك غادي تقراو لا لوا دو باريتو ولا 20 sur 80. هذا واحد لو لوا اللي كتعاوننا اننا كيفاش كنديفيزيو لي كليون بالنسبه تاع لونتربريز. كذلك التتمه ديالها اللي هي لا ميثود ا بي سي باش كنكلاسيو لي كليون. ا بالنسبه لي كليون اللي كيشريو عندنا بزاف، بي شويه، والسي اللي ما كيشريوش عندنا بزاف. دونك حتى هي بارتي براتيك. و لا ميثود تاع سكورين اللي هي اننا كنعطيو واحد لو سكور لي كليون ديالنا، باغ اكزومبل سولون لو مونطون تاع شا، سولون اخر مره شرا فيها اكسيتيرا. دونك كنعطي واحد سكورين لي كليون ديالنا باش كنشوفوا شنو هما لي ميور كليون وشنو هما اللي لا. ابخي غادي نشوفوا لا ميثود سكورين ومن بعد لا فالور دان كليون، يعني كيفاش كنعرفوا واحد لو كليون بشحال تقام علينا. دونك باش كنعرفوا لا فالور كليون غنشوفوا اولا بشحال جبنا هذاك الكليون، يعني هو لو كو دو بروسبكسيون، عاد لو كو دو فيديليزاسيون شحال نفقنا عليه باش يبقى عندنا، عاد لو كو دو بروسبكسيون ولا دو ديفلوبمون دو بوتونسيال. دونك كاينين بزاف لي فاريابل اللي كيتحكموا بلا فالور كليون باش كنعرفوا بشحال تقام علينا هذاك لو كليون باش خلينا لهنا. دونك هو واحد لا موديل اللي هو مهم، واللي حتى الانديس ديالو ولا حتى المعلومات اللي فيه حتى هما مهمه بزاف وغادي تنفعكم من بعد. بالنسبه للموديل 30 اللي هو لا جيستيون دو ريسورس ايمان، دونك هذا الموديل هذا اللي هو تيوري. دونك بالنسبه لا جيستيون دو ريسورس ايمان كنشوفوا كل ما يخص لونتربريز ولي سالاري ديالها، اولا من اول ايطاب حتى لاخر ايطاب. دونك كنشوفوا كيفاش لونتربريز كدير لو ريكروتمون، يعني فاش كتوظف شي بيرسونيل جداد. لو ريكروتمون كنشوفوا كيفاش كنديروا لانتيغراسيون، يعني فاش تدمجهم في لونتربريز. ابري كنشوفوا لا فورماسيون، دونك كلكو سالاري خاص ضروري تفورميهم باش يقدر يكون هذاك لو دومين اللي هو ديفيرون شويه، ولا لا فورماسيون ماشي بحال المارشي دو ترافاي. دونك ضروري كدير اون فورماسيون لي سالاري ديالك. كذلك بالنسبه لا ريمونيراسيون، بالنسبه للخلاص فيها بزاف لي تيب وبزاف الانواع تاع لا ريمونيراسيون، وبزاف الحوايج كيتحكموا في لا ريمونيراسيون تاع لي سالاري. ابري ليفالواسيون، دونك فاش كنجيبوا واحد لو سالاري جديد وكنديروا هاد لي زيتاب هادو كاملين خاصنا ايفالويو، يعني واش خدام مزيان ولا لا. اي ابري لا جي بي اللي هي لا جيستيون بريفيزيونيل دي زومبلوا اي دي كومبيتونس. دونك هذا واحد البارتي اللي هي مهمه، كتشوف كيفاش كتبريفيزيوني، يعني واحد لا بريفيزيون ولا كيفاش كتسمى بالعربيه بريفيزيون. سي اون كتوقع اشنو هما لي كومبيتونس اللي غادي تحتاجهم لو مارشي في الفيوتور، باش كتكون انت ديما عندك هذاك لافونتاج بانه لي كومبيتونس كيكونوا عندك في لونتربريز ديالك، وبالتالي كتكون انت ديما انتربريز اللي هي عندها واحد لا بوزيسيون دومينونت في المارشي. دونك لا جيستيون دو ريسورس هيومان واحد الموديل اللي هو تيوري، واللي اللي بزاف الناس كيعاونهم، يعني الا جيتي في نقطه مزيانه كيعاونك في لي ماستر اللي تاع لا جيستيون دو ريسورس هيومان. بالنسبه للموديل 31 اللي هو مقسوم على جوج لي موديل، انفورماتيك دو جيستيون و ريشيرش اوبيراسيونيل. الو بالنسبه للريشيرش اوبيراسيونيل اللي هو كنحاول ما امكن اننا نحلوا واحد لا بروبليماتيك اللي كيكون عندنا دي كونترانت سوا تاع لو طون ولا تاع لي ماتيير بروميير. فبالتالي حنا كنحاول ما امكن اننا نحلوا هذيك لا سوليسيون، شنو هي لا كونتيتي اوبتيمال اللي غادي ننتجو بحيث انطلاقا من هذوك لي كونترانت اللي عندنا، دونك احترام لهذوك لي كونترانت. وبالنسبه لهذيك لا سوليسيون كتكون بواحد لا ميثود اللي هي ماتيماتيك، يعني ماشي كنخرجوا غير بالهضره، وانما كنديروا دي زوبيراسيون دي كالكول اللي باش كنحلوا هذاك البروبليماتيك اللي عندنا. الوغ بالنسبه للريشيرش اوبيراسيونيل كل ما يخص هذا الموديل هذا غتلقاو دي فيديو اللي درتهم عليهم. اولا غنشوفوا شنو هما لي نوسيون دو باز، يعني بعد المفاهيم اللي خاصنا نعرفوهم.
من بعد غنشوفوا لا موديليزاسيون، يعني كيفاش كنحلوا هذيك لا بروبليماتيك انطلاقا من لا موديليزاسيون. كذلك غنشوفوا واحد لابليكاسيون اللي كنشوفوا فيها الحل تاع واحد البروبليماتيك. من بعد غادي نحتاجوا لا فورماتريسيال ولا لا ميثود دو بيفوتاج دو غوس، يعني هذه واحد لا ميثود اللي كنحلوا بها هذيك لا بروبليماتيك. دونك كاين بليزيور ميثود، وحتى لا ميثود بار سامبلكس بار طابلو. دونك هادو كاملين دي ميثود اللي كيعاونونا باش اننا نحلوا البروبليم اللي عندنا في لونتربريز اون كونترانت تاع لا quantité de matière première et le temps باش كنشوفوا شنو هي لا كونتيتي اوبتيمال، بحيث كيكون عندنا جوج لي كا، سواء اننا بغينا ماكسيميزيو لو بروفي ولا نمينيميزيو لي كو. دونك كل ما يخص هذا الموديول هذا غادي تلقاو في لاشين يوتيوب بالنسبه في البلاي ليست لتحت، ولا غادي نحط لكم لا لين تاع البلاي ليست في لا ديسكريبسيون. بالنسبه للغوشيج اوبيراسيونيل وبالنسبه للانفورماتيك دو جيستيون كل بروف واشنو كيخدم. بالنسبه للبروف اللي كان حنا خدمنا لو لوجيسيال تاع سفانكس اللي هو كيفاش انك كتيلابوري لي كيستيونير وكيفاش انك كتاناليزي هذوك لي ريزولطا اللي كيخرجوا لك في الاخر. دونك بالموديول تاع 31 سواء انفورماتيك ولا غوش اوبيراسيونيل بجوجهم دي موديول اللي هما براتيك بواحد البورسونتاج اللي هو تاع 90%. وبالنسبه للموديول 32 اللي هو دغوا دي زافير، بالنسبه ل 5 دغوا دي زافير كل بروف اشنو كيخدم في هذا الموديل هذا، ولكن غالبا كتخدموا على لي تيب دي سوسيتي، لي سوسيتي اون ديفيرون تيب. دونك في الاول كتشوفوا شنو هو لي دغوا دي زافير واشنو الفرق ما بين دغوا كوميرسيال ودغوا دي زافير، وكذلك بالنسبه لي كونطرا كتقراو حتى لي كونطرا دي سوسيتي. من بعد كتشوفوا اشنو هما لي تيب دو سوسيتي ولكن بواحد لا بروفوندي، يعني كتعمقوا فيهم بالضبط. مثلا لي سوسيتي انونيم، لي ساغل، ولي سوسيتي بار كومونديتي بار اكسيون، لي سوسيتي اون كوليكتيف اي لا سوسيتي كوموديتي سامبل. دونك ما كتقراوش داكشي فقط بازيك، وانما كتعمقوا كتشوفوا باغ اكزومبل كل اونتربريز هما لي زافونتاج ولي زانكونفينيوم ديالها، ولكن بواحد لا فيزيون اللي هي تاع الناس تاع الدروا. الو دغوا دي زافير حتى هي مهمه باش كتحل لكم عينين على اشنو لي توب دو سوسيتي وف اشنا هو لو تيب دو سوسيتي اللي اكثر طلبا عليه في كل دوله وخصوصا في المغرب، وعلاش هذاك لو تيب دو سوسيتي هو اللي مطلوب بزاف. دونك حيت لي زافونتاج ديالو اللي هما كبار، وهادشي اللي غادي تشوفوه في دغوا دي زافير. الو هادو هما الموديلات اللي كانوا بالنسبه ل 5. دابا غادي نشوفوا بالنسبه ل 6. ل 6 غادي تقراو 4 لي موديول وجوج لي موديل ليكيفالون ديالهم هو البي اف او. الو بالنسبه للموديول 33 اللي هو لوديت جينيرال. لوديت جينيرال بكل بساطه فاش تقول اتصالات المغرب باغ اكزومبل انها حققت واحد الارباح السنويه تاع 20 مليون تاع الدرهم، هنا خاص واحد لوديت، واحد الكابيني تاع لوديت انها خاصها تمشي وتحقق واش فعلا هذاك اللي بيني فيه صحاح ولا فقط غير تكذب. دونك هذه هي الخدمه تاع لوديت. الو لوديت غتشوف اولا اشنو هو لوديت واشنو هما لي تيب اللي كاينين تاع لوديت في لي ديفيرون دومين. وبالنسبه حنا كديزيكونوميست غادي نتخصصوا فقط في لوديت كونطابل اي فينانسيير، وغادي تعرفوا على بزاف لي مون تكنيك. اولا لي زانومالي، لي فرود، لو سوي دو سينيفيكاسيون، اي ابري نشوفوا كيفاش هذاك لوديتور ولا هذيك لي كابين دوديت كيفاش كتحقق واش هادوك لي زانفورماسيون واش صح ولا لا. فبالتالي خاصها دير بليزيور اسيرسيون ولا بليزيور ديليجونس، وخاصها تجمع بليزيور انفورماسيون. هادشي اللي كاملو هو اللي غادي تشوفوه بالنسبه للوديت جينيرال. للاشاره فقط انه هاد لوديت جينيرال غادي يعاون بزاف الا قريتيه، غادي يعاونك بيان سور بالنسبه لي ماستر باغ اكزومبل تاع السي سي ا كونطابيليتي كونترول اوديت. فبالتالي خاصك ضروري تكون قاري الكونترول اوديت الا بغيتي تكون عندك واحد لا باز بالنسبه لي ماستر ابري. بالنسبه للموديل 34 اللي هو لو كونترول دو جيستيون. هذا الكونترول دو جيستيون اللي هو واحد الموديل اللي هو براتيك اللي كيعاوننا سواء كنكونتروليو لو ستوك ديالنا ولا لي زيكار ما بين لي بريفيزيون او لا رياليتي تاع لونتربريز. بالنسبه للكونترول دو جيستيون هو تقريبا كنحاولوا انا كونتروليو لو ستوك وبيان سور لي كو، يعني كيفاش انه هذوك لي كو ديالنا نصغروهم ما امكن. اول حاجه غادي نقراو لو ريزولطا ديفيرونسيال ولو سوي دو رونطابيليتي ولي بوين مور، تقريبا بحال داكشي اللي كنا قرينا في الكونطا اناليتيك في الاول. ابري غادي نتعمقوا غادي نشوفوا واحد لي ميثود اللي هما جداد اللي هما لامبوطاسيون راسيونيل دي شارج فيكس، يعني كيفاش هذوك لي شارج فيكس نقصوا منهم. ابري غادي نشوفوا واحد لو موديل تاع ويلسون سون بينوري، يعني واحد لا ميثود اللي كتعاوننا شنو هي لا كونتيتي اوبتيمال لاننا ندومونديوها من عند الفورنيسور باغ اكزومبل. اي ابري غنشوفوا واحد الاناليز تاع لي زيكار. دونك هاد الموديل هذا كاملو واحد الموديل اللي هو براتيك بالنسبه مهمه بزاف واللي حتى هو عنده الاهميه ديالو.
وبالنسبه فلاشين يوتيوب كاينه واحد لا كوريكسيون بالنسبه للتيدي تاع كونترول دو جيستيون، تقدروا تشوفوها فاش توصل البارتي تاع ليكزامان باش تعطيكم واحد الريزومي اشنو بالضبط كتحط في لي زيكزامان. دونك هذا هو الموديول تاع كونترول دو جيستيون. ابري عندنا ماناجمنت استراتيجيك. ماناجمنت استراتيجيك هو تتمه تاع الماناجمنت اللي كنا قرينا في العام الاول بالنسبه لاس 1 و اس 2، ولكن هذا الماناجمنت هذه استراتيجيك، يعني اشنو كيسون لي استراتيجي اللي كتادوبتي لونتربريز. اول حاجه نتعرفوا لي زوريجين ديالها ولي دياغنوستيك انترن و اكسترن، تقريبا نفس الشيء اللي كنا قرينا بالنسبه للباستيل وبالنسبه لي 5 فورس دو مايكل بورتر اكسيتيرا. ابري اللي غادي تزاد انا غنشوف واحد الموديل تاع فريو اللي هو واحد الموديل جديد كيعاوننا باش كناناليزيو لا فالور كي تي كريي. من بعد كنشوفوا شنو هما لي فاكتور كلي دو سوكسي، نتعرفوا شنو هي لا شين دو فالور، اي ابري غنشوفوا شنو هو واحد لا سيغمونطاسيون اللي هي جديده. كنا ابري كنقراو غير سيغمونطاسيون عاديه، دابا غادي نشوفوا اشنو الفرق ما بين سيغمونطاسيون استراتيجيك و سيغمونطاسيون ماركتينغ. ابري غنشوفوا كي سون لي استراتيجي اللي كاينين اللي هما الاغلبيه لي بروف كيديروا فقط جوج، سوا لا دوميناسيون بار لي كو ولا لا ديفيرونسياسيون بار لورو. يعني هادو كاملين دي شابيتر اللي غادي تقراوهم وتعرفوا كي سون لي استراتيجي اللي كتادوبتي ساك انتربريز سولون لا بوزيسيون ديالها. وبالنسبه لي زيكزامان راه كاينين واحد جوج لي فيديو، لا بارتي الاولى بالنسبه لا بارتي الثانيه اللي فيهم كوريكسيون ديكزامان اللي غالبا تيكونوا كيو سي ام بالنسبه في كاع لي فاكولتي، فبالتالي تقدروا تشوفوهم باش تعطيكم واحد الفكره كيفاش كيتحط لي زيكزام، وكذلك لا كوريكسيون ديالها باش تيفالوي واش فهمتوا مزيان هذا لو موديول ولا لا. دونك بالنسبه لي فيديو جوج غادي نخلي لكم لين ديالهم في لا ديسكريبسيون، ولا دخلوا لي بلاي ليست غادي تلقاوهم تما لي فيديو. وبالنسبه للموديول 36 اللي هو لا استراتيجي اندستريال، دونك هذا اللي هو تقريبا التتمه تاع تقريبا بحال ولا التتمه تاع ماناجمنت استراتيجي، حنا بجوجهم فيهم دي استراتيجي، ولكن هذه الاستراتيجي اندستريال يعني استراتيجي اللي كتادوبتي شاك انتربريز، ولكن بالمنافسه مع لونتربريز ديالها مع لونتربريز الاخرى في لو مارشي. يعني اشنو هما لي استراتيجي اللي كيديروا جوج لي زونتربريز باش كتكون وحده منافسه اكثر على لونتربريز الاخرى. الوغ بالنسبه للاستراتيجي اندستريال في الاول غادي نتعرفوا على شنو هو ليكونومي اندستريال وشنو هو الهدف منها. ابري غادي نشوفوا واحد جوج لي زيكول اللي هما هارفارد وشيكاغو، كل وحده اشنو هما الافكار اللي جات فيهم، اشنو اللي كيخلي واحد لونتربريز متميزه على المنافسين ديالها. نشوفوا كل ايكول واشنو الافكار اللي جات بهم. ابري غادي نشوفوا لي مارشي كونكورونسيال وبالضبط لا كونكورونس بور اي بارفيت. دونك هادو واحد لي 5 كونديسيون خاصهم يتحققوا في كاع لي مارشي في شاك مارشي باش كنقولوا بلي كاينه واحد لا كونكورونس بور اي بارفيت. نشوفوا شنو هما لي 5 كونديسيون واش متحققين في لي مارشي اكطويل الحاليين اللي كاينين دابا. ومن موراها غنشوفوا لا كونكورونس امبارفيت ولا كونكورونس مونوبوليستيك، اشنو الفرق بيناتهم ولو باساج من لا كونكورونس امبارفيت لا كونكورونس مونوبوليستيك. دونك هادشي هذا كامل غادي نشوفوا انسان بالنسبه للاستراتيجي اندستريال. وبالضبط ابري غادي الا بغيتو تعمقوا كاينين دي كوريكسيون تاع لي زيكزامان بالنسبه لاستراتيجي اندستريال، سوا بالنسبه لا كونكورونس بور بارفيت، وبالنسبه للفيديو الاول كان بالنسبه لا شين دو فالور جو بونس. الوغ دونك يعني عندكم لي فيديو اللي تشوفوهم واللي انكم تبازيو عليهم باش ان شاء الله تجيبوا دي نوت مزيانين. دونك بكل بساطه هادو كانوا هما لي موديول اللي غادي تقراوهم بالنسبه للاس 5 والاس 6. كما كتشوفوا كامل بالنسبه للباركور تاع جيستيون اللي هو واحد الموديول اللي هو بزز فيه البراتيك بنسبه تاع 80% وضروري من شويه تاع التيوري. الو بالنسبه للناس اللي عجبوهم هاد لي موديول هادو كاملين ولقاو راحتهم فيهم، فبالتالي كنشجعكم انكم ديروا الباركور تاع جيستيون، حيت هو واحد الباركور اللي هو مهم، وحتى لي زانفورماسيون اللي كتستعملوا فيه ولا لي موديل كتقراو بيان سور غادي ينفعوكم من بعد. الوغ بالنسبه لي انا كنت جيستيون، فبالتالي هادو هما لي موديول اللي قريت وهادو هما لي زانفورماسيون اللي قدرت انني نعطيكم باش نوصل لكم الفكره وما تطيحوش في شي غلط اللي طحت فيه انا. فبالتالي هما عندكم كاع لي فيديو اللي تقراو فيهم. نتمنى ان لا فيديو تكون عجباتكم وتكونوا استفدتوا. الا كان عندكم اي كيسيون بالنسبه للباركور تاع جيستيون اللي كنت فيه انا فمرحبا بجميع الاسئله ديالكم، ودمتم في رعايه الله.